السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعين أثاث ثقة. خوتنا واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا لاباس. خوتي هذا الفيديو راح يكون خاص، درنا لكم les chambres، les tables salle à manger، انا داير لكم كلش، بصح انا مقصرين في حقكم من ناحية les bahuts. خوتنا دخلوا plusieurs modèles في les bahuts، راح تستمتعوا معنا، اكثر من خمسة، اكثر من ستة، كاين الخير كاين الخير، وكامل في ال bois hêtre. خوتنا واش نقول لكم؟ كثروا les j'aime، le partage، ورانا معاكم. هذه يا حبابنا، الله يبارك، راكم تزورونا باعداد كبيره، راكم تجوا تقضوا عندنا باعداد كبيره. رانا هنا خوتي اليد في اليد باش نوفيو كامل طلبياتكم. نبداو خوتي بهذا le premier bahut، راكم تلاحظوا فيه الان لاول مرة راكم تشوفوا فيه عفوا الان في محل اثاث ثقه. تفضلوا خوتي شوفوا الخدمة تاعو، تفضلوا خوتنا شوفوا الخدمة تاع un bahut produit local. اخوالي هذا شحال فيه les dimensions؟ حاجة مهمة بزاف في اي حاجة في ال meuble، les dimensions حاجة مهمه. نشوفوا مع بعض خوتنا، فيه متر و80، 1 متر 80، هذا راهو في 1 متر 80 في ال hêtre. خوتنا شوفوا الخدمة تاعو، les portes تاعو كامل بال patinage في ال bois. نحلوا les portes تاعو، هذا فيه les tiroirs ولا ما فيهش؟ فتح شوف، فيه deux portes على اليمين plus étagère، وعلى اليسار على اليسار ثاني عندكم deux portes ب étagère. خوتي السعر تاع هذا ال bahut في ال hêtre اللي فيه ثاني قاعدة زجاجيه بالزجاج noir كما راكم تلاحظوا، خوتي السعر تاعو هذا هو 11 مليون و800، 11 مليون 800، ونساعدوا خوتنا bien sûr. نزيدوا خوتي نطلعوا للطابق الاول ثم نرجعوا لواحد les deux modèles اللي بزاف هايلين. تابعوا معنا خوتي الفيديو حتى للاخير. نطلعوا مع بعض الطابق الاول، تفضلوا معايا خوتي. هكذا احبابنا جاو العائلات، دخلوا حتى في هذا الوقت، دخلوا العائلات، مرحبا بهم. هكذا نكملوا ومن بعد نرجعوا les deux modèles اللي راهم تحت اللي بزاف هايلين. كملوا معنا حتى الاخير. خوتنا عندكم هذا الموديل ثاني، هذا ثاني هايل، لا même la couleur هذا دايرة حاله. تفضلوا خوتنا. اخ وليد ممكن غير تبعد لي كرسي برك، الله يحفظك خويا. خوتنا شوفوا هذا ال modèle، l'encadrement تاعو ثاني بالفوقه في المراية بال hêtre. شوفوا الخدمة، شوفوا la finition، نقرب لكم la finition toujours، مراية مراية مراية، فيه قاعدة زجاجيه بزجاج noir. راح تسالوا واحد السؤال، علاش راهم يديروا قاعدة زجاجيه؟ خوتنا القاعدة الزجاجيه تزيد تبهي بزاف le bahut، surtout في la couleur noire. مثلا شوف اذا ديت هذا ال bahut في la couleur noire تقدر تماري facilement مع هاد la table في la couleur noire، مع هاد la table basse في la couleur noire من الاعلى، الزجاج كحلة وداير حاله، و les bahuts في الكحل من فوق راهم دايرين حاله، تسمى راهم à la mode. ما شكيش هاد la mode تموت بالخف، نظن انها راح تبقى بزاف. même خاوتي شوفوا من تحت les portes تاعو عندكم فيه 3 portes. اخ وليد الله يحفظك خويا. نعم اخ عبد الرحمن. عندكم فيه un tiroir من الاعلى كما راكم تشوفوا بال rail glissante، بال rail يغلق facilement. على في الوسط واش فيه اخويا وليد؟ عندكم في الوسط فيه une porte، في الوسط فيها étagère، وعلى اليسار ثاني étagère. Bien sûr هكذا نحسبوا زوج طبقات، هكذا نحسبوا زوج طبقات. وعلى اليمين عندكم خوتي étagère plus le bas تاعها يولوا زوج طبقات. الله يبارك خوتنا، حاجة واسعة وترفد ما شاء الله. الان خوتي نحسبوا les dimensions تاع هذا le bahut. شحال فيه خويا وليد؟ فيه متر و80، 1 متر 80. خوتنا هذا ال bahut فيه 1 متر 80. نزيدو نروحو الموديل واحد اخر. هذا خوتنا يختلف على كامل les modèles شفناهم لحد الان. علاش؟ جاي في les côtés تاعو جاي galbé كيما راكم تلاحظوا فيه، ومخدوم flammé. هذا تحفة خوتنا، هذا تحفة. بالك راح يكون امر سهل باش تخدم un bahut جاي carré، هذا وجاي galbé. Même شوفوا la finition تاعو خوتنا. هذا ال bahut راهو فيه زوج مترات و80، 2 متر 80 ثاني. شوفوا كي تقابلوه ثاني في منظر بزاف هايل، وخدمه في ال hêtre bois hêtre 2 متر 80. شوفوا les pieds تاعو، arrivage هايل خاوتنا في les bahuts. على اليمين خوتنا فيه une porte، هذه une porte ثانية خويا وليد، الله يبارك خوتنا. على اليمين فيه une porte لهنايا، هنا في الوسط على اليمين ثاني عندكم باب، زيد فتحتوا على اليسار ثاني باب واحد اخرى، وفي اقصى اليسار ثاني عندكم باب واحد اخرى، وفي الوسط عندكم deux tiroirs. تصميم بزاف هايل، même القسمة تاعو شابه، القسمة تاعو شابه. خلينا نوضح لهم برك باللي هذا le motif راكم تشوفوا لهنايا، يعني هذا l'étagère تخرج منه كامل، تسمى يقدر يفد لكم بلي تساع. خوتنا السعر تاع هذا ال bahut راهو بسعر 11. 11 مليون و800، 11 مليون 800، راهو ب 11 و800. même خوتنا هذا راهو بسعر 11 مليون و800، 11 مليون 800، بالرغم من انه كبير خوتي، ولكن السعر مع محل اثاث ثقة دائما معقول ونساعدوكم، ماشي مشكل. خوتي في le même motif كيما راكم تشوفوا فيه هذا الزجاجة ovale كيما الاخر، بصح مخدوم في ال carré كيما راكم تلاحظوا فيه. شحال dimensions تاع هذا وليد؟ هكذا لازم نثبتوا لهم على المقاييس باش تسهل لهم الطريقة باش يشريو. هذا خوتي راهو فيه متر و65 سنتيمتر، فيه متر 65 سنتيمتر. شوفوا l'encadrement تاعو بزاف هايل بال hêtre. تفضلوا شوفوا la finition، شوفوا le hêtre، ال charme تاع ال hêtre خوتي في la couleur تاع le bois. منين ذاك خوتنا الناس تجي يطلبوا من عندنا ال hêtre مسبوع، c'est vrai يخرج شباب، بصح ال charme تاعو في la couleur تاعو. نزيدو خوتنا نشوفوا المحتوى الداخلي تاعو. الاخ وليد. نعم خدم. على اليمين عندكم étagère plus le bas يولوا زوج طبقات، في الوسط ثاني étagère plus le bas زوج طبقات. خوتنا ثاني هذه الجهة ثاني تخرج من هنايا باش نوضح لكم، هذه الجهة عفوا ما تخرجش باش هكا توضح لكم الامور، بصح واسع للداخل. لا واسع. le motif هذا ما يعنيش انه هنا يخلص، واسع للداخل. عندكم deux tiroirs، tiroir على اليمين و tiroir على اليسار. قلنا فيه زوج مترات او 65 سنتيمتر. خوتنا السعر تاع هذا ال bahut هو بسعر 11 و 800 ثاني، 11 800، ونساعدوا خاوتنا ونفرحوا خاوتنا، رانا هنا حبابنا ماشي مشكل. نزيدوا خاوتنا نروحوا ل d'autres modèles. هنا رانا دخلنا في ال un mètre 60 سوا سوا. الناس اللي عندهم les appartements كاع عندكم هاد les deux modèles اللي بزاف شابين. bombé. هذا خاوتي le modèle bombé كيما قال الاخ وليد. شوفوا من تحت كيفاش دايرين les pieds تاعو ما شاء الله. فيه une porte على اليمين و une porte في الوسط و une porte في اليسار. هذا هو le modèle bombé خوتي. هذا la finition تاعو واعره، هذا la finition تاعو واعره. اللي يشوف هكذا يقول هذا ماشي لوح، يقول لك هذا ماشي لوح. اللي يشوف هكذا يقول هذا بلاستيك. هذه la finition تاع ال hêtre كي يجي في الايادي الجزائريه، ما تحيرش مع الايادي الجزائريه. في الوسط خاوتنا عندكم un tiroir، tiroir ثاني مخدوم style bombé بال rail bien sûr. سمع على اليسار étagère، سمع زوج طبقات، في الوسط زوج طبقات plus un tiroir، وعلى اليمين زوج طبقات. هذا فيه 2 متر 60، même هنا قاعدة زجاجيه بزجاج noir. خاوتنا السعر تاع هذا le bahut هو 9 ملايين و800، 9 مليون 800، 9 مليون 800 خوتنا. والتوصيل عندنا متوفر ل 48 ولايه، سما ما تخممش حتى لو كنت في تمنراست، اثاث ثقة خدمة التوصيل متوفرة عندها. خلينا نشوفوا le bahut بلا البيبان المفتوحين يا الاخ وليد. نعم. ثم نشوفوا الشرح تاعو. راك متحمس وليد، على بالي عجبك ال bahut هذا اللي راه sans bouton. هذا ال bahut sans bouton، ما تحتاجش ال bouton باش تفتح. علاش؟ parce que فيه لهنا ال bouton مغروز. شوفوا خاوتي تفتح لهنا بكل سهوله. هاو ليكم شوفوا l'encadrement تاعو شحال هايل. l'encadrement راهو en bois hêtre مخدوم لهنايا style 45. شوفوا ال montant تاع المرايه، l'encadrement تاع المراية شحال شباب. ثاني في ال hêtre bien fini، قاعدة زجاجيه مخدوم flammé. ودائما نقول لكم كي تدو حاجة flammé في هاد العوام معناتها راح تدو حاجة تماريوها facilement. مثلا هذا le bahut اللي راهو flammé وهذا ال bahut ثاني راهو flammé تماريوه facilement. مثلا مع هاد la table basse flammée، عفوا table salle à manger flammée، مع les tables basses يجو كامل flammé، مع مثلا هذا le salon ب les pieds تاعو اللي ثاني راهم flammés. فهمتوني خاوتي؟ ان شاء الله تفهموني برك. راني هنا ساعدكم انا والاخ وليد. عبد الرحمن والاخ وليد يساعدوكم باش تشروا الحاجة اللي عجبتكم ان شاء الله. خاوتي، السعر تاع هذا ال bahut اللي في 1 mètre 60 هو 9 ملايين و800. 9 ملايين. 9 مليون 800 هكذا احبابنا. نزيدو خاوتي، دوكا الناس اللي تحب le hêtre مسبوغ هكذا احبابنا، ولا نقول لكم قبل ما نروحوا في le hêtre مسبوغ، نزيدو نشوفوا هذا l'ensemble اللي دخل المحل اثاث ثقة ب dimension جديده. شحال في هذا اخ وليد، هذا الميزيريو؟ خاوتنا، هذا كنتو تشوفوه عندنا في 2 متر، 2 متر، هذا اذا جفا. دركا متوفر les appartements. شد شد برك عطيتي. ها خاوتي، هذا راه فيه 1 متر 80، فيه متر و80. هذا ال bahut راه فيه 1 متر 80، فيه une porte على اليمين و une porte على اليسار و deux portes في الوسط و un tiroir بال rail glissante bien sûr. فيه قاعدة زجاجيه، واش من قاعدة زجاجيه! شوفوا الزجاج تاعها كيفاش مخدوم fini. شوفوا، يجي هكذا وما يجي هكذا، حاجة solide. ما تخموش خاوتي من ناحية الزجاج. شوفوا هذا l'encadrement شحال هايل. خاوتي، هذا ال bahut راه حاجة في la gamme باش تعرفوا، وما يقعدش في محل اثاث ثقة كي كان في la dimension كبيره. هذا nouveau produit نعرضوا عليكم في dimension صغيرة les appartements. بزاف ناس تمناوه لديارهم. تستاهلوا كل خير، تستاهلوا كل خير، وما نبخلوش عليكم بالمعلومه باذن الله. نزيدو خاوتي نوريكم l'argenterie تاعو. هذا ensemble، هذا kit ensemble bahut مع l'argenterie. L'argenterie تاعو فيها 1 متر 20، متر و20. فيها une porte على اليمين و une porte على اليسار، فيها deux portes. شوفوا le haut تاعها شحال شباب. تدي هذا l'ensemble دارك، راح يشبح لك دارك ما شاء الله. شوفوا برك، كي نشوفوا l'ensemble. نعم خويا وليد. هذا surtout que l'argenterie كي ديرها مع ال bahut تخرج ما شاء الله. Bien sûr، هذا kit ensemble، kit شباب. شوفوا خاوتي كيفاش raisonné. شوفوا le haut من هنايا، شوفوا le haut من الجهة اللي ملهيه. الله يبارك خاوتي. الناس اللي عندهم les appartements، الناس اللي عندهم les appartements جدد، الناس اللي عنده appartement حاوس يبدل النظرة في الصالون تاعو، رانا هنا خاوتي. السعر تاع هذا l'ensemble هو 18 و800، بعد ما كان الكبير تاعو يدير 19 و800. راه متوفر دوكا هذايا بسعر 18 و800، ورانا هنا خاوتنا، ماشي كاع مشكل. دركا متابعينا الاوفياء، نوريكم هذا le bahut ثاني تاع 2 متر. هذا فيه 2 متر ومخدوم flammé ثاني، فيه deux portes على اليمين و deux portes على اليسار و une porte في الوسط plus un tiroir. تفضلوا شوفوا la finition تاعو، تفضلوا شوفوا la finition تاعو. فيه قاعدة زجاجيه ثاني، l'encadrement تاعو ثاني بال hêtre. كي قلت لكم نمتعكم في les bahuts، معناتها صح نمتعكم ونفرحكم. خاوتي، السعر تاع هذا ال bahut هو 12 و800، 12 800، 12 مليون و800. نزيدو خاوتنا نوريك. خاوتي، الله يبارك، خير كبير في les bahuts. واش نوري واش نخلي؟ مستحيل اني نوري لك كامل هذا الموديل ما يعجبكش موديل. تسمى رانا هنا نوريكم هذا l'ensemble. هذا hêtre مسبوغ في la couleur grise. La couleur grise دايرة حاله هذا اليابان. شوفوا، ال bahut فيه 2 متر، 2 متر 10. 2 متر 10. فيه 2 مترات و10. خاوتي، خلوا الاخ وليد يحسب. 2 متر، خلاص روح روح، 2 متر 10، très bien. راهو فيه 2 متر 10. شوفوا l'encadrement تاعو ثاني في ال hêtre، خدمة في ال bois hêtre. وعندكم من تحت خاوتنا فيه اربع ابواب، ومن الفوق فيه quatre tiroirs، quatre tiroirs. شوفوا اللقطة هذه كيفاش، les tiroirs تاع الوسط جايين كبار و les tiroirs تاع الطرف مخدومين صغار. Même les portes تاع الطرف كبار و les portes تاع الوسط صغار. هذه لقطة بزاف هايله، و le charme تاعو كامل وراه في les pieds gazelle. خاوتنا، pieds gazelle، حاجة كلاسيك و moderne. وهاي لكم l'argenterie تاعو، هذه هي l'argenterie تاعو. شوفوا le haut تاعها، الاعلى تاعها بزاف متقون. Même خاوتي، نقدم تحية اللي يخدموا ال vernis، اللي يخدموا الصبيغه، على هذا الخدمة اللي بزاف هايله. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. خاوتنا، من تحت ثاني فيه deux portes، مخدوم deux portes، وعندكم من تحت خاوتنا فيه les pieds gazelle، فيه les pieds gazelle كما راكم تشوفوا. خدمة الله يبارك. نشكر المتابعين الاوفياء راهم يتصلوا بنا يوميا، يتصلوا بنا ويحبسوا يهضروا معنا، وراهم يعني راهم يقدموا طلبيات من عندنا، بارك الله فيهم. في كل وقت راهم يتصلوا، الله يبارك. ها عندكم خوتي هذا l'ensemble، نقول لكم السعر خوتي تاع هذا l'ensemble اللي راه في la couleur grise. شحال فيها l'argenterie؟ l'argenterie. مقاييس حاجة مهمة خوتنا. l'argenterie فيها 1 متر 20 ثاني. متر. 1 متر 20. السعر تاع هذا l'ensemble هو، شوفوه مع بعض، هو 20 مليون 800، 20 مليون و800، 20 مليون 800. بصح ensemble ما تشوفش موراك. حنا خاوتنا نوفركم كامل الاذواق، في ال marron، في ال gris، في ال marron flammé متعوكم. عندكم ثاني خاوتنا هذا ال bahut في ال hêtre. marron foncé. في ال marron foncé، في ال marron clair، كل خير. عندكم هذا ال bahut ثاني في ال hêtre، فيه من تحت trois portes ومن الفوق trois tiroirs، فيه قاعدة زجاجيه. وشوفوا المراية تاعو شحال كبيره، l'encadrement بزاف هايل، فيه encadrement في encadrement، لقطة بزاف رايعه. خاوتنا هذا فيه 1.60. شوفوا les pieds تاعو مرفود على الارض، راه مرفود على الارض. même هنا مخدوم، شوفوا كيفاش مخدوم هنايا، arrondi و flammé. خوتي السعر تاع هذا ال bahut سومه به 9800 برك، 9 ملايين و800. ورانا هنا نساعدوكم في النقل، نساعدوكم في السومه تاعو، نساعدوكم كيما تحبوا. مازالوا عندنا deux modèles خوتي تحت ما شفناهمش، ما ننساوهمش خوتي. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و le partage. donc نحبطوا نزيدو نشوفوا les deux modèles اللي ما شفناهمش. هكذا احبابنا انا نجولوا معاكم، انا نتمتعوا معاكم. نشكركم خوتي على وفائكم وحبكم الدائم لمحل اثاث الثقه. تفضل. نشكر عمال اثاث الثقة اللي راهم دائما الله يبارك بالمجهودات تاعهم. هاوليكم خوتي صراحة من اجمل les bahuts خوتي في محل اثاث الثقه، le bahut modèle classique. هذا ال modèle classique اللي فيه une porte على اليمين وفيه une porte على اليسار. شوفوا l'encadrement تاعو شحال شباب، بالزجاج noir في ال hêtre. عجب ما شاء الله. ما شاء الله. شحال فيه هذا خويا وليد؟ هذا خوتنا راهو فيه متر. فيه متر و80. متر و80. هذا راهو فيه 1 متر 80. السعر تاعو خوتنا 11800. هذا نساعدوكم فيه مليح، ما كاش كاع مشكل خوتنا. قلنا une porte على اليمين، une porte على اليسار، deux portes في الوسط، وفيه les tiroirs بال rail glissante. le bas تاعو راه بال multiplis. نزيدو خوتنا نروحو بعد ما شفنا un bahut في كلاسيك، نروحو un bahut un peu chargé. هذا الموديل فيه style chargé، هذا متعوب عليه. شوفوا الخدمة تاعو من تحت، تحس باللي حاجة متعوب عليها، وحنا الحاجة متعوب عليها نعطوا لها حقها. شوفوا فاش مخدوم على اليمين وعلى اليسار. هاي الوليد عجبك وليد؟ هذا ال bahut meilleur bahut. ما شاء الله. عبالك حاليا انا اكثر من 18 دقيقة في الفيديو، على بالي الفيديو طويل بصح السلعة ثاني بزاف، لازم نوروا لهم كل حاجه، ما نبخلوا عليهم حتى معلومه. على اليمين عندكم un tiroir، على اليسار un tiroir ثاني، وهنا عندكم فيه trois portes. السعر تاع هذا ال bahut خاوتنا هو ب 13 و 800، 13 مليون 800. نظرا للخدمة تاعو اللي بزاف compliquée، même la finition تاعو. شوفوا معايا خاوتي، une très belle finition. بعد ما شفنا قلت لكم deux bahuts، هاوليكم واحد اخر راهو في la couleur blanche، في اللون الابيض. اخوالي تقول لي شحال فيه هذا؟ هذا قول لي الطول تاعو même العلو، قول لي. نعم. شحال فيه؟ هذا فيه متر. متر و75، متر و75 خاوتنا. هذا فيه deux tiroirs من الاعلى وفيه deux portes من الاسفل. العلو تاعو قول لي غير منا لتحت. لا لا، منا لتحت، منا لتحت. ايوا لتحت. شحال فيه؟ 80، 85. فيه 85 خوتي. العلو تاعو جاي حاوط نوعا ما على les autres modèles خوتي. السعر تاع هذا le bahut هو 9 ملايين و800، 9 مليون 800. ونساعدوا خاوتنا ونفرحوا خاوتنا. شوفوا l'encadrement تاعو شحال هايل، تفضلوا شوفوا la finition. مراية مرايه، كونك مهني مع محل اثاث ثقة خوتي. نشكركم على متابعه هذا الفيديو حتى الاخير. شوفوا الله يبارك، محل اثاث ثقة يوميا يوميا ابوابه مفتوحة حتى الاوقات متاخره. هاكا احبابنا منظر رائع كي تشوف هكذا l'habillage تاع محل اثاث ثقة من برا، كي تشوف. يعني ناس تحب خدمتها، كي تشوف ناس تقبل التحدي، كي تشوف ناس تحب المتابعين تاعها وتحب انه يعني كي تقول نحب محل اثاث ثقه، راك تقول كلمة نحب هذا الاثاث ونحب هذا المحل، الحاجة تستاهل. شوفوا الله يبارك. انا الاخ عبد الرحمن. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما تنساوش الاعجاب والنشر والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.